بس هذا مسخر ملطم قاعد فوق سطح بهالحرب يم طيور والخضر راس عقيل ولك شلون خلفها طايح حظها صغير موطوه هيك وهذا صاعد فوق من طيور. اول شيء سمعتك تحكي عليه. دقيقة انت مقعد صح اخوك صح اخوك قوم انت كيف من قلت لك قاعد كيف صح اخوك كان من فوق الحرب طيور بسرعة يلا. هذا ابوي حاير بس يصير عليه خلنا نشوف هذا صاير مقيد كأنه طيب والله تعب مو درج. انا لو خلي ابوي يساعده ما احسن لي. هذا اللي جانا هسه. شو يسوي عليكم ابوي؟ قلنا هسه يجي روح. لا يصير خليه يتغدى. روح اسوي لك غدا هذا شاي راح اقرب. ابوي وين هذا اخوك؟ هذا ما يجي يقول لك ابو شاي يلا. شاي؟ اي ابوي. روح صحي راس عدله وعلق شلون فوق بسرعة يلا. طاير شكري ابوي يقول خليه يتغدى. تعال اذا ما يلا سالت ابوي عليك يلا خليه روح يتغدى. اذا ما كنت ظهرك اثنين اذا ما خليك روح يلا. طيب راح يطير من وراك. ابوي ما ينزل يقول ينزل؟ ابوك. قلت له البس شنو امشي انا اعلم شلون اصعد من هذا انا اعلم. هذا هم جاني. صدمة كبيرة يا والقلب ليك يا اللي جاب حيرة قلبي كان دي جاب يا ماي والله ما ادري حسبالي سجاد والله ما ادري. ولك سجاد والله ما ادري. ولك زلمه كلب والله قدامك والله حتى الشاي طار ما كفيت. يا ابوي كل شيء لا طيور لا طيور لا طيور لا طيور لا طيور.